جزئية جديدة يعني. اعطيني قراءتك رفيق في التشكيلة. لا، قبل ما نعطيك القراءة نحبس في عندها ساعة من هو عادة يمد la liste متاخر، نلحقوا la conférence وما كاش la liste. كنا نجيبوا les joueurs algériens qui évoluent à l'étranger من les clubs تاعهم. قريت هذا من تعليق ما طريف، قال لك كي شهر ما طويل بالماضي، قال لك شهر ما طويل بالماضي راح. لا، مانيش حاب sincèrement، يعني مانيش حاب ي perturber les joueurs تاع la veille تاع la finale de retour. C'est vrai، ربحنا في la 2-1 pratiquement la Coupe d'Afrique déjà، j'espère كان قادر يستنى juste مور la finale، ما تقطعش على اللاعب. déjà كيما بن بوط bien، il mérite sa place في l'équipe nationale، mais timing اللي pour moi il est faux. يلعبوا بالحد باثنين، دار 13 يوم على الماتش. خلي صح داروا parcours exemplaire، خلي يلعبوا الماتش، يركزوا على المباراه. t'imagines تا joueur داخل jamais في l'équipe nationale، في l'équipe nationale شوية mais je pense معنوي، c'est vrai حاجة حافز، ولكن fallait خلي مور الماتش، خلي parce que هما داخلين غدوه stage، ما كان لا تليفون لا والو، باش يعيشوا يعني غير la finale، ما كاش مؤثرات بالايجاب او بالسلب. il fallait نخليو juste السبت، مور السبت يعلن على القائمة و les choix تاعو. juste les choix تاع بن بوط، محيوس، لوصيف و bon بالعيد bien sûr، c'est très juste. لوصيف ثاني. رائع شيخ. في المستوى. رائع، très juste. هاد la convocation واش راه يقول واحد صحيح، انا راني معاه، بصح فيها فهم واحد اخر، فيها انه كما قلت يقدر يحفزهم هاد la convocation هذه. اللي معاك يعني. هذه تقدر. une arme à double tranchant، une arme à double tranchant، معليش. voilà. انا معاك، oui. c'est مانيش نشكك في النية تاعو sincèrement، مانيش نشكك. انا معتقد مقتنع بلي حب يحفزهم، هذه قناعتي. القصد هذا. حب يشجعهم وحب يحفزهم، يعني يزيد لهم في الدافع المعنوي، في الدافع المعنوي، ça je sais، mais احسن يقدر fallait éviter، خليه ي concentrer على الماتش ومور la finale يعني. voilà.